بهاد جوج سطور اللي غادي تسمع دابا غادي تقدر تفهم الفلسفة ديال هاد الجوج في الحياه، وربما تكون عندك نفس النظرة ديال شي واحد فيهم. لا ما دويتش في الوطن، داك الهيت والعالم درتو في كارطون رميت عليها. يعني صافي، هذيك المواضيع ديال ال critique ال système وداك الشيء ما بقاش على بالي به، راه ليا اللي كان شي موسيقى كتدخل الحبه. okay، المورفين في l'interview مع فاروق قال انه حتى من les vidéo clips بغى يولي يديرهم، يعني بزاف ديال الحوايج بداو كيتبدلوا. en plus الغريب هو انه واخا معروف انه lyriciste، يعني كتهمو الكتابة بزاف، انتقد العديد ديال الروابا في كتابتهم، بحال ديزيدروس اللي قال عليه كيعصبني، وهو عنده الحق، الى انه بدا كيشكر في الجراندي طوطو، بالرغم من ان ديزيدروس في الحقيقة كيكتب احسن من طوطو، او انه على الاقل clasheur رقم واحد في المغرب اللي في واحد. كنتي كتسحب راسك top five، bro، عاد ما غيتفرج في الكليب اللي غتحطوه في الصيف. plus هذيك الهضرة الفرانكوفونيه اللي قال ديال ان فرنسا هي واحد style de vie، او ان ال culture française هي style de vie، وهاد الجملة واخا ما عندهاش علاقة بالموضوع اللي بغينا نهضروا عليه، فيها واحد المشكل ديال الهويه. donc فقط من هاد الجملة نقدروا نستنتجوا انه فلسفيا نوعا ما.